السلام عليكم، اهلا اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ صحتكم لاباس؟ اموركم على خير وفي خير؟ كيضحكوني انصاف السي محمد. غنشارك معكم انصاف والسي محمد غيمشيو للمدرسة ان شاء الله باذن الله، وغنشارككم معكم اول نهار الدخول ديالهم للمدرسة ان شاء الله، حيت كل عام كنشارك معكم الدخول للمدرسة السي محمد وانصاف. تحياتي لكم، نتمنى خوتي العزاز هذا الفيديو يعجبكم من الاعجاب ديالكم ان شاء الله. شكرا للناس الجداد اللي دخلوا عندي، مرحبا بكم والف الف مرحبا. شكرا اللي كيقول كلمة زوينة في حقي، الله يجازيكم بخير يجيبها لكم في ميزان الحسنات خوتي العزاز، ومرحبا بكم والف الف مرحبا. وكنتمنى القناة ديالي ان شاء الله تعجبكم، وغنخلي كلمة الانصاف ان شاء الله السي محمد اللي غيقدموا لكم ونقول لكم شنو الشعور ديالهم الدخول للمدرسة. ما عندك ما تقول؟ شعر زوين. صح زوين، برافو عليك السي محمد. السلام عليكم خوتي خواتاتي، الغزالة ديالي انصاف. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة ان شاء الله. ما تنساوش راكم ديروا like وتشتركوا في القناة ديال ماما باش يبقى يوصلكم اي فيديو صيفط في القناة. شكرا الزين ديالي. الصراحة الشعور ديالي الدخول المدرسي زوين بزاف بزاف. راه خوتي العزاز من البارح وهي كتقول لي نوضني مع 8، عندك تنساي، نوضني بكري عندك تنساي. توحشوا المدرسة بزاف بزاف. المهم دابا لبسوا، يلاه غادي نصراحه غيتسجلوا، يلاه غيدخلوا المدرسة. السي محمد راه عنده هذا العام الخامس وانصاف عندها الرابع. كنتمنى ان شاء الله التوفيق لوليداتي ولوليداتكم حتى نتوما ان شاء الله بالنجاح يا ربي الحبيب. شنو غتقول السي محمد؟ زوين. حيت سي محمد ما كيهضرش بزاف وكيحشم، وحق الله راه ضحكوني حتى انا معاهم، حيت يلاه غاديين يتسجلوا دابا، ما داير لا شكاير لا والو، صافي فقط هزه داك السويك عندها فيه وريقه وقيله وستيلو وصافي. كنتمناو لهم التوفيق ان شاء الله. عاد غيمشيو كيتسناو الوقت الصراحة يوقف، حيت مشاو في الصباح هكايا المدرسة، مشاو في الصباح صراحة خوتي العزاز وقالوا لهم حتى الوحدة، ودابا راه الوحدة هذه ان شاء الله باذن الله راه من البارح هما محمسين، ودابا الوحدة عاد غاديين ان شاء الله باذن الله غيدخلوا. هذه راه 12:30 تقريبا. المهم وجدوا راسهم وصاوبوا باش غيمشيو ان شاء الله باذن الله للمدرسة. كنتمناو لهم التوفيق يا ربي ليهم والجميع المسلمين يا ربي الحبيب. يلا خوتي العزاز خليكم ان شاء الله باذن الله معنا تدوزوا معايا هذا الفيديو هذا ان شاء الله باذن الله ونشاركوا معكم الفيديو ياكي. يلا الله يوفقكم، الله يوفق وليداتكم اخوتي العزاز، والله يسهل عليهم يا ربي ويحقق لهم كاع داكشي اللي كيتمناو ويعطيهم النجاح في حياتهم ان شاء الله. وفي التالي العام نقول لكم شحال جابوا في النتيجة ان شاء الله باذن الله. يلا اخوتي العزاز مع السلامة، bye bye. انت ايش كنتمنى ان شاء الله يجيبوكم في نفس الوقت باش تبقاو تمشيو بجوج وتجيو بجوج ان شاء الله باذن الله. ديروا abonner. راه كلشي غنخليكم اخوتي على طبيعته، حتى شي حاجة ما نحيدها في المونتاج. ايوا كما كتشوفوا اخوتي العزاز هنايا ان شاء الله باذن الله غنشارك معكم هذا الروتين هذا الصباح هذا والحداقه والحماس يا لاله والخضاره. نتمنىكم ان شاء الله باذن الله تكونوا بخير وعلى خير يا ربي الحبيب. نشارك معكم هذا الفيديو هذا على طبيعته كما هو. شكرا للناس خوتي العزاز اللي انضمت للقناة ديالي واللي كيدخلوا عندي وكيكتبوا لي التعاليق. شكرا لكم خوتي العزاز، والله يكرمكم دنيا واخره، الله يجازيكم بخير يا ربي ويجيبها لكم في ميزان الحسنات ان شاء الله باذن الله. الله يسهل عليكم حتى نتوما، واللي عنده شي حلم يا ربي يخليه له ويخلي لكم وليداتكم. كما شفتوا درتكم في مقدمه وليداتي مشاو للمدرسة، كنت شاركت معكم هذا الفيديو هذا. الوليدات مشاو للمدرسة ان شاء الله باذن الله. كما كتشوفوا راكم عارفين دابا مع الدراسة ومع الله يوفقنا ويوفق وليداتنا وجميع المسلمين يا ربي الحبيب. هنايا كما كتشوفوا خرجت للخضاره الصراحة وجبت خضيره نحيدها ندير لهم هاد النهار، قلت ان شاء الله ندير لهم معقودة للغدا. هادشي اللي كاين اخوتي العزاز، قلت غندير لهم معقودة ان شاء الله باذن الله. انا صراحة تشهيتها حتى انا، وليداتي بغاوها ما كيحماقوا عليها الحقيقة. كتجي ساندويش هكا كنديرها لهم كاسكروطات في الخبز كتجي زوينة. هنا كما قلت لكم خرجت للخضاره الصراحة، جبت يعني التفاح، جبت الخوخ، هنا الفلفله، الدنجال، مطيشه وبطاطا. هادشي اللي جبت اخوتي العزاز. وهنايا غنغسلهم ان شاء الله باذن الله. كما قلت لكم غسلت داك الخضيره الصراحة حيدتها كلها، مطيشه باش نديرها ان شاء الله نخليها تقطر ونديرها في الثلاجة. هنا غنحيد عليا يعني بطاطا غسلتها حتى هي من ديك الرملة. شي مرة الصراحة ما كنغسلهاش، كنجيبها كنديرها في الميكا ونخليها في الكربة يعني في الثلاجة. كاين اللي كيقول لك تخليها بالغيس ديالها كتبقى زوينة، كاين اللي كيقول لك غسلها، كل واحد شنو كيقول. هنايا كما كتشوفوا انصاف راه خوتي داز على هادشي، راه جوج سوايع عند المكانة ونص ولا اكثر ملي مشاو الوليدات للمدرسة. وراه انصاف دابا جاو صراحة من المدرسة، راهم جاو يعني مشاو جاو. دابا راكم عارفين ماشي شي قرايه، يلاه كيمشيو هكا الصراحة كيشوفوا يعني كيمشيو كيجلسوا واحد السويعه هكا ديال المكانة ولا نص ساعة وصافي كيقولوا لهم سيروا، حيت مازال ما تسرحت القراية ان شاء الله باذن الله حتى الاثنين عاد غتبدا القراية نيشان. الله يوفقهم يا ربي حبيبي. وشكون اللي تزعزعت بها خوتي؟ هزه ارضية، نطلبوا الله سبحانه وتعالى السلامة. داز واحد الهزة ارضية يا ربي نحضر السلامة من عنده، والله سبحانه وتعالى يا خوتي يحفظنا ويسترنا وينجينا يا ربي الحبيب، وينجي خوتنا المسلمين في مكان. اللي دازتو هزه ارضية وتهزت به الارض يخليها لي في التعاليق ان شاء الله باذن الله. ونطلبوا الله سبحانه وتعالى يحفظنا ويحفظ خوتنا المسلمين كاملين. هنا خوتي العزاز كما قلت لكم غسلت ديك الخضيره حيدتها من تما كاينه. هنا دوزت غنصاوب شوية ديال الطحين اللي كنفند هكا فيه معقودة، حطيت بطاطا كتسلق صراحة وتسلقات طابت، طفيت عليها يعني البوطه نخليها تبرد واحد شوية كما كتشوفوا. هنايا عندي يعني تحيد صراحة المواعن، ما شاركتش معكم المواعن من غسلتهم حتى هما حيدتهم، راه خوتي عارفين الفيديو غيجي طويل بزاف بزاف خوتي العزاز. هنايا في ديك العجينة كما كتعرفوا درت شوية ديال الخميره، واحد النص يعني النص ديال الخماره، وشوية ديال الخميره ديال الخبز، ومليحه بطبيعة الحال، شوية ديال البزار والخرقوم، واحد شوية الفلفله حمراء والملحه بطبيعة الحال. يعني رونتهم بالماء عادي بالماء من الروبيني، وغنطحنهم هنا في ال Moulinex حيت خوتي العزاز باش ما يبقاش الطحين مكور عندي في البانيو كما كتشوفوا. ضروري يعني خصني نحيد سميتو، خصني نحيد داك الحبيبات وداك الشيء. قلت انا ندير الكاس ال Moulinex نطحنو. هادشي اللي كاين اخوتي العزاز، يعني هكا كيجينا ساهل صافي. طحنتو دغيا دغيا نخويه هنا. ضروري خوتو خصني نخمر، خصو يخمر هذا على من يعني قلت نحطو يخمر ونجلس كنقشر بطاطا ان شاء الله باذن الله على ما تبرد واحد شوية. ضروري غنغطيه بواحد الطبيصل ونخليها كتخمر، حيت السر ديال المعقوده خوتي باش ما تشرب لكمش الزيت يعني وتجيكم العجينة ديالها زوينة. خصكم ديروا عجينه شوية تكون خاثره، ما تكونش جارية بزاف، تكون العجينة قاصحة وتكون خامره، يعني ضروري خصها تكون خامره خوتي العزاز باش كتجيكم معقودة مقرمله وزوينه، وكتجي خوتي خطيرة في المذاق، كتجي غزاله وبنينه وعيبغيوها وليداتكم. هنايا ان شاء الله باذن الله نحط بطاطا في الطبسيل وغنقشرها ان شاء الله ونمعسها، وعاد باش ندوز ندير لها عاوتاني شوية ديال العطريه ان شاء الله ونصوب. وهادشي اللي كاين اخوتي العزاز. الله يحفظنا كما قلت لكم، الله يسترنا والله ينجينا يا ربي الحبيب، الله يحفظ وليداتنا ووليدات المسلمين اجمعين يا ربي. ونطلبوا الله سبحانه وتعالى يرزقنا حسن الخاتمة خوتي العزاز، وحق الله زعما نطلبوا الله السلامة والله العلي العظيم خوتي العزاز. صراحة هذا الزلزال خلعنا، وحق الله العلي العظيم خوتي العزاز اللي خلعنا بزاف بزاف. يعني يلاه الصراحة الله يلاه قبيلة انا بالليل كنمونطي لكم خوتي العزاز هذا الفيديو، يعني يلاه دازت ديك الهزة الارضية وزيدت نمونطي لكم الفيديو. والله الا كنقول الله سبحانه وتعالى السلامة. اسماء كتقول لي نطلب الله السلامة، كتقول لي الليلة عبات وخيفاني لا امي. ايوا قلت لها نطلب الله سبحانه وتعالى يحفظنا. والله الا هنايا خوتي العزاز الفيديو كما قلت لكم راني كنمونطيه لكم بالليل. كانت جات اسماء حدايا كانت بساليه، قلت لها جي تقشري معايا، جات هي الصراحة كتقشر معايا هكا معقودة، يعني خليتها انا تتنفست واحد شوية ما قشرتها الصراحة وهي سخونة، واخا هكا كانت كتحرقنا راكم عارفين كتكون سخونة، هي خصها الصراحة تنقى وهي سخونة، لا بردات بزاف راكم عارفين عاوتاني ما عاد تمعسناش دغيا دغيا. هادشي اللي كان اخوتي العزاز، باش قلت خليها تنفس واحد شويه، يعني واحد شوية تبرد، وعاد باش هكا صوبتها. هنايا شديت واحد جوج دريصات ديال الثومه نقيتهم، قلت نحكهم لها هكا في الحكاكه. لا عندكم هذيك اللي كتمعس الثومه ديروها، انا درتي هي سميتو هي هادي. وهنايا عندي واحد شوية ديال المعدنوس كما كتشوفوا. يعني la sauce راه اسماء هي اللي عاد صاوب صراحة la sauce ديال المطيشه. المهم انا درت لها زويته تما، هي راه صوبات لها تحكات صراحة مطيشه، دارت لها يعني شوية ديال الزعتر، دارت لها هكا وحطاتها كتشحر اللي عرف راه la sauce بهاد المعقوده هادي. هنايا كما شفتوا العطريه عادية، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال البزار، شوية ديال الكمون والفلفل الاحمر. هادشي اللي كندير فيه خوتي العزاز، كنحك لها واحد الريس ديال الثومه والملحه بطبيعة الحال ومليحه. هادشي اللي كندير لها. المعدنوس كنقردو رقيق خوتي العزاز، الخميره يعني العجينة راه خمرات. هنايا كنقرد كما قلت لكم المعدنوس رقيوه، كنحك لها سنين ديال الثومه، كندير لها واحد القطيره ديال الزيت بلديه، كتعجبني الصراحة داك المذاق ديالها. وصافي هنا الطبسيل عندي راه صغير شوية، المهم غنبقى نتقاتل معاه حتى نخلطها ان شاء الله. الملحة راني déjà كنت يعني سلقت بطاطا بالمليحه باش تجيني بنينه، باش ما تجينيش باسله، سلقتها مليحة. الملحة ما درتش بزاف، زدتي واحد شوية الملحة. صافي كنخلط كما قلت لكم. هنا راني قلت لكم العطريه، الكمون يعني البزار والفلفل الاحمر والخرقوم، هادشي اللي كندير لها. الكمون ما كنكثرش به باش ما تجينيش مرة، كندير ليه شوية شوية د العطريه من الحاجة. كاين اللي كيدير لها هي البزار والملحه، كل واحد وكيفاش الصراحة كيدير لها. كاين اللي كيدير لها هي البزار والملحه، ما كيدير لها حتى شي حاجة بعطريه، بزار وملحه، ولا بغى يزيدها شوية الخرقوم وصافي. انا الصراحة كندير لها شوية الكمون شوية الفلفل الاحمر، يعني كنزيد شوية شوية من الحاجة. البزار هو اللي كندير بشوية بزايد. اللي كتعجبو خوتي الهريسه كتعجبو حارة يزيدها اما شوية الهريسه ولا السودانية، ولا السودانية غبرة لا عنده. انا وليداتي راكم عارفين ما كياكلوش الحار بزاف، والزوج ديالي ما كيبغيهاش، كنفضل يعني كنتفاداها هكا. صافي درت البزار يعني كافي، ما درت لها الصراحة الحار. هنايا كما كتشوفوا انت العجينة تبارك الله راه كانت طلعت وخمرات. صافي دابا ان شاء الله غنبدا نكور يعني المعقودات. الزيت راه حطيته كيسخن، la sauce راه لهيها كيتشحر، يعني باش نرافق ان شاء الله به المعقوده ديالي. وصافي كنصاوب القياس صراحة، الحجم كديروا اللي بغيتو نتوما، يعني الا بغيتو كبيرة كديروا كبيرة وتنوضوا تقليوها، تنوضوا بحالكم مهنية. بغيتو صغيرة كديروا صغيرة. انا هذا هو القياس اللي كندير دائما الصراحة في المعقوده ديال الدار، يعني كندير داك الحجم ديال القياس ديال الزنقة، المعقوده اللي كتباع في الزنقة، يعني متوسطه ماشي كبيرة وماشي صغيرة. كتجي خوتي بنينه وكتجي فنه الصراحة الله. بالنسبة للكاسكروطات الوليدات هكا دابا على حساب المدرسة، المهم اللي كتديروها لهم هكا في خبيز ديوها معاهم للمدرسة الصراحة الله. اللي كيقيل هكا تما كاينه اللي كيقرا بزاف، كتجي زويونه مع شوية ديال la sauce هكايا، وكديروها لهم ولا بطيطه مقلية ولا شليوضه ولا المهم كترقوها لهم هكا في خبيز ولا الباكيط وكيديوها معاهم. وهادشي اللي كان اخوتي العزاز، صراحة كتجي خفيفة وزوينه، صراحة محبة معقودة راها يعني كلشي كيحماق عليها، ما كاينش اللي ما كيبغيش معقودة. عندك معقودة وبطاطا مقلية صراحة كلشي كياكلها. وصافي هادشي اللي كان اخوتي العزاز. على ما يسخن الزيت ان شاء الله، الزيت نبقى هكا نصوب. وشكرا خوتي العزاز الناس اللي كيشكر فيا وكيقول القناة ديالي زوينة. بعدا بغيت نشكركم خوتي العزاز كاملين، يا ربي الحبيب الله يوفقكم ويسهل عليكم ويحفظكم ويستركم. اخوتي العزاز اللي كيقول كلمة في حقي زوينة والله العلي العظيم، لا داك الكومونتيرات ديالكم خوتي العزاز لا كتفرحني اقسم بالله. اللي كنلقى كيشكر فيا، اللي كيقول لي قناتك زوينة، اللي كيقول لي استمر، اللي كيقول لي عطي المزيد، كل واحد وشنو كيقول تبارك الله في التعليق ما شاء الله. خوتي العزاز والله العلي العظيم لا كتحفزوني اقسم بالله. واخا كنكون شي شوية بعد شي مرة عييت خوتي العزاز، راكم عارفين مع الوليدات دابا مع المدرسة مع كندركوا شي شوية الصراحة الله وكتعيا. وراه الاخوات كلهم صراحة كيقولوها اللي كيصوروا فيديوهات، والله خوتي الا كنعيا اقسم بالله. خصنا ضروري ديال الدعم وديك الكلمات الزوينين هما اللي كيشجعونا الصراحة الله. حيت راكي عارفه الله يحسن العون يقابل بنادم وليداتو ويلبسهم دابا ويصيفطهم المدرسة ويعطيهم الحاجيات ديالهم شنو خصهم، وعاد ينوض عاود يجلس يخمل ويغسل الماعن يوجد الغدا اللي كيعجن يعجن واللي المهم راكي عارفه ضروري خصك دير كلشي، كتخملي كتجمعي. والله خوتي والتصوير يعني واخا تكوني كديري داكشي كديريه عادي بلا تصوير، اما دابا ملي كيكون بالتصوير صراحة الله كيجي شوية صعيب. خصك تقادي الكاميرا لهنا ديرها قبالتك، دوزي تصاوبي هادي دوزي تصاوبي هادي، وانت كتدوريها من هنا لهنا، يعني ماشي في بلاصة وحده. هادشي اخوتي العزيز باش حتى حنا رحنا كنعياو الصراحة الله، وكنفرحوا ملي كنلقاو تشجيع هكا وكلمات زوينين واستمري. المهم هكا كتلقى بعدا شي واحد اللي كيحفزك. هادشي اللي كان باش نعطيو ان شاء الله باذن الله المزيد من الفيديوهات. الله يوفقنا يا ربي الحبيب ويسهل علينا. صافي هنا خوتي العزاز كما قلت لكم يعني كنخليها كتحمر هكا وكنحيدها. هذه راه كلشي تبارك الله على عينيكم كيبان، هو كلشي كيبغي يدير معقودة وكلشي كيعرف كلشي ما شاء الله عنده غزال. هي انا كنبغي نشارك معكم اليوميات ديالي وصافي. هادشي اللي كاين اخوتي العزاز مع خوتي وخواتاتي اللي عزازين على قلبي، والله يحفظكم يا ربي ويستركم ويوفق الجميع يا ربي الحبيب، ويعاونكم على وليداتكم ان شاء الله باذن الله. صافي خوتي العزاز هنايا كما شفتوا غنبدا ان شاء الله باذن الله ندير في العجينة. كما قلت لكم تكون العجينة يعني قاصحة شي شوية خوتي العزاز باش معقودة ما كتحل ما حتى شي حاجة. انا نوريكم ان شاء الله معقودة كتجي غزاله وكتاخذ داك اللون الذهبي. ما نخليوهاش خوتي ضروري نخليوها طيب يعني مزيان، ماشي نخليوها تتحرق ولا ضروري نخليوها تكرمل، ما نخليوهاش خضرا. هادشي اللي كاين اخوتي العزاز. كتعجبني انا الصراحة محمرة وكتاخذ داك اللوين الذهبي المحمر كيجي زوين. ها انتم اخوتي اللوين، ها انتم شوفوا معقودة كتجي غزاله ومقرمله اخوتي العزاز، ما شهيتكم فيها. انا كما شفتوا تبارك الله المعقوده ديالي ما شاء الله راه درت بلاطو خوتي عامر تبارك الله ما شاء الله، جا غزال كلينا وشاط الخير. والله الا خوتي العزاز هنا كنحرك داك la sauce راه صراحة طاب، يعني نديرو في شي طبيصل هكا كيجي غزال داك la sauce. كما قلت لكم صوبته غير بمطيشه محكوكه وزويته بلديه وسميتو شوية د البزار شوية ديال الفلفله حمراء دارتلو والزعتر ومليحه هكايا، وشحرنا ديك المطيشه هي اللي عرفقوا بها الطبق هذا، كتجي غزاله الصراحة الله. مع العصير صاوبت يعني كويس هكا كويس ديال العصير ديال التفاح كيجي غزال ديال الخوخ، هو اللي دوزناه مع هاد المعقوده هذه. وكنتمنى يعجبكم اخوتي هذا الفيديو هذا النهار، وما تنساوناش من التعاليق ديالكم. الا عجبكم الفيديو، الا عجبتكم القناة بطبيعة الحال اشتركوا، اللي ما اشتركش فعلوا الجرس ان شاء الله باش يبقى يوصلكم جديد الفيديوهات. وهنايا ان شاء الله كما قلت لكم la sauce راه هو درت لهم معلقه هكا باش يبقاو يحطوا في الخبز. الخبز صراحة القبيز هكا شريتها، والمعقوده هي هذه اخوتي العزاز راه جات غزاله غزاله، هي اسمعت لكم وحيده. شوف كي كيجي اللوين من الداخل اخوتي العزاز، واهم حاجة هي البنه. رافقتها بهذا العصير ديال الخوخ والتفاح كما قلت لكم والليمون كتجي غزاله. يلا خوتي مع السلامة، الى فيديو قادم ان شاء الله.